السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم يا حلوين في فيديو جديد من قناة أكل بيتي. النهاردة هنعمل مع بعض البطاطس البيوريه أو البطاطس المهروسة بطريقة سهلة وبسيطة، بتمنى تعجبكم. وقبل ما نبدأ فيديو النهاردة يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول ونشوف المقادير. أول حاجة معانا حلة على النار هنضيف فيها معلقة من الزيت. بعد كده معانا بطاطسيتين متقطعين صوابع زي ما انتوا شايفين. هنقلب البطاطس بتاعتنا. بعد ما قلبنا البطاطس بتاعتنا هنغطيها لمدة دقيقة. بعد كده هنضيف عليها معلقة من الثوم المفروم. بعد ما ضفنا الثوم المفروم بتاعنا هنغطيها برضو، هنسيبها لمدة دقيقة او دقيقتين. بعد كده هنجيب بصلاية متوسطة الحجم هنقطعها مكعبات زي ما انتوا شايفين، وهنضيف البصل. بعد ما ضفنا البصل بتاعنا وقلبناه هنضيف حوالي ربع كوباية من المية، وهنغطي البطاطس بتاعتنا وهنسيبها لمدة 3-4 دقايق. بعد كده هنضيف عليها فلفل حار وفلفل اخضر زي ما انتوا شايفين، وهنضيف عليها كمان طماطمية صغيرة متقطعة مكعبات. وهنقلب المكونات كلها مع بعض كويس وهنغطيها وهنسيبها على نار هادية لحد ما تستوي معانا. بعد ما البطاطس بتاعتنا استوت هنبدأ نهرسها بالشوكة او بالهراسة بتاعة البطاطس زي ما انتوا شايفين. بعد ما هرسنا البطاطس بتاعتنا كويس واتأكدنا ان هي استوت هنبدأ نضيف البهارات. معانا ملح وكمون وكزبرة وبابريكا وكركم. الكركم بيديها لون حلو قوي وبتبقى زي اللي جايه من المطعم بالظبط. جربوها بجد هتعجبكم قوي. وكده البطاطس بتاعتنا تكون خلصت. وده كان فيديو النهارده البطاطس المهروسه. جربوها بجد بالطريقه دي هتعجبكم قوي. لو عجبكم فيديو النهارده ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد.